اهلا وسهلا فيكم بيوميات حنان. اليوم اكلتنا ان شاء الله رح تكون بانجان كبابة، كبابة بانجان. هون فرمت البانجان هيك دوائر بهذا الشكل وهذا السمك. رح اضيف عليه ملح وبهار اتبلن. هاي البهار هلا رح اضيفه، انا بقطعه كله بملحه. حطيت له، بحط له نقطة زيت، وبعدين بتبله. والكبابة كمان حطيت لها بهار وملح. شوفوا الشكل بهذا الشكل. بحط فرمة كفتة او كبابة، فرمة باذنجان، وبرصهم بهذا الشكل. كل الكمية رح اعملها هون ان شاء الله وهون. وهلا رح اخليكم معنا لبين ما اخلص برجع لكم. هاي الكباب بانجان صارت جاهزة. هون عملت صينية بالبطاطا والبانجان، طلعها. هاي بانجان، هاي الكبابة طبقتها راس راس بهذا الشكل، ما مبينة. حطلعها اهي من كترة البندورة. شايفين هاي الكبابة وتحتها باذنجان وفوقها بطاطا بهذا الشكل. هلا رح احط لهم مي وملح، مية بندورة، واحطهم على النار. وهلا حطيت لها اللية، شايفين اللية؟ كل ما كترتوا لية كل ما كانت صارت الأكلة أطيب. هلا رح أغطيهم بنايلو أو سلوفان وأحطه على النار. وهي هي شكلها بعد ما استوت، شايفين لي شكلها وعجمالها. يسلم دياتي. شوفوا لي الدهنة انتو ايش عاملة، غرام بصراحة غرام. نحن الحلبية بنحب اللية أو السورية يعني مجمعا، يعني بنحبها كتير. رح أورجيكم الطبقة الثانية. واحد اثنين، يا سلام. هاي بطاطا وكبابة وباذنجان وفليفلة وبصل، هاي 7 دول. شايفين الدهنة؟ فرجيكم، قولوا لي رأيكم عن جد بهالصينيتين اللحمة. هون عم بحمص، اللهم صل على النبي، مو صنوبر، كاجو. اي والله بحمص كاجو. هون بدي اعمل صينية المخبص بلبن. هاي هي اكيد انتو شفتوها قبل هالمرة، اللي قالوا عنه المجقجق اللبن، هاد هو. بنحط له لحمة ومكسرات ولبن وباذنجان. عملته على الصفحة قبل هالمرة، اللي بده يروح يشوف الطريقة يشوفها. شايفين؟ هذا هو شكله. اليوم اكلتنا منوعة باللحمة. هاد سبت البيض، جاب لي بيضة بيض حطيته بهذا السبت، بحس هذا السبت بيحافظ على البيض وبضل مثل ما هو. وقنينة البيبسي، الكولا، السيفن كمان رح نشرب معاه. هاي رشيت لها شوية كاجو عشان تبقى على اصولها. هي بدها صنوبر بس ما عندي الا الكاجو. شايفين؟ طلعت رائعة. وهاي كمان رشيت لها الكاجو تبعيتها. هلا رح احضر الفليفلة الفليفلة وش بقولوا لها هدول؟ ما بعرف بقولوا لها. هاي اكلاتنا صاروا جاهزين ان شاء الله، الف صحة وهنا. اليوم هبوش عندي، وان شاء الله هيك يعجبكم. واذا عجبكم الكباب بباذنجان قولوا لي، كتبوا لي. هاي سفرتنا لليوم، شكرا لكم لمتابعتكم. هذا هو الطباخ اللي طبخ.